الحمد لله الذي أنزل أفضل الكتاب على أفضل العرب والعجم وجعل لسانه عربيا مبين وإنه لفي زبر الأولين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال سبحانه وتعالى: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب العرب لثلاث: لأني عربي والقرآن عربي ولغة أهل الجنة عربي. إخواني المتحابين في الله، إنه لمن الغبطة والسرور أن وفقني الله تعالى بأن أقوم بين أيدي إخوان الطلاب وأريد أن ألقي أمام حضراتكم بعض الكلمات حول اللغة العربية. إنه لسعادة غامرة وشرف كبير ومنة عظيمة وفرصة سعيدة من الله بها علينا حيث جمعنا في هذه الحفلة الميمونة، ونسأله جل وعلا أن يجمعنا في جنات النعيم كما جمعنا في هذه البقعة المباركة. أحبتي في الله، لا شك أن اللغة العربية لها دور ومكانة في نشر العلوم الإسلامية، وكم بذل علماء الأمة قصارى جهودهم للاهتمام والعناية بها، لأنهم قد أدركوا أنها لغة الإسلام، اللغة التي نزل بها القرآن الذي تحدى الإنس والجان وحير العقول والأديان، ولغة التي تحدث بها النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه وأدخلوها في المسلمين عندما فتحوا البلاد والأمصار. لكن هناك سؤال يتطرق في الأذهان: لماذا صارت هذه اللغة أجنبية عند المسلمين اليوم؟ حتى العلماء على رغمهم يدرسون ويدرسون كتب العربية، ولكن قل من تجد يتحدث بالعربية ويعتز بها. أين حبنا بالنبي صلى الله عليه